السلام عليكم الاخوان، لاباس عليكم؟ كنتمنى ان شاء الله يكون كلشي بخير وعلى خير. اول حاجه كنترحموا على الناس اللي ماتوا في الزلزال اللي وقع في سوريا وتركيا، ان شاء الله ربي يرحمهم ويغفر لهم ويكون ان شاء الله من الشهداء. اذا كنتي اول مره كتشوف القناه ديالي اشترك ما شاء الله، جميع يطلع لك الجديد ودعم الفيديو ديالنا ان شاء الله بجيم واعطينا الراي ديالك. يلا تكونسونطري مع راسك، اي حاجه كتفكر فيها نساها وحط شي كويس تاع عتاي، حيت هاد الفيديو غتشوف معايا اليوم شي حاجه الاخر. بقى معايا. كنحيي النظام الجزائري، علاش؟ حيت هو اللي بادر باش رسل المساعدات الانسانيه الناس اللي توفاو في سوريا، وصيفط حتى يعني الهلال الاحمر باش ينقذ الناس. هنا غادي نحاول نجيب لكم الشهادات ديال بعض السوريين اللي كيشكروا بطبيعه الحال النظام الجزائري. هذا الجزائري يقول انت مروكي مش سوري، يعني مغربي ما انك سوري. يا سيدي والله افتخر انه اكون انا من المغرب، وافتخر انه اكون من السعوديه ومن قطر والكويت ومن اي شبر عربي. انا الي الفخر، ولكن والله لا افتخر بان اكون جزائري لما رايناه من انبطاح، سفاهه، قله ادب وتشمت بالدماء. والله لا نفتخر بان نكون من الجزائر. لكن شعاراتكم ضد إسرائيل، وعدوكم الأول المروك، عدوكم الأول هو الشعب السوري، عدوكم الأول هو العرب. اكتبوا على ظهر كم عرب حتى نميز كم، ولا تكتبوا جزائريين، لأنه خليتوا الجزائر تكون مثل للغدر والذل والهوان والانبطاح. الجزائريين ضل حدا بالكوكب ما عرف انكم بعثتوا بطانيات. يا حبيبي إن محبة الناس لا تشترى ولا تباع. شو فكرني حفيد نيلسون مانديلا تشتروه كمرأة. أنا ربحت حب الشعب المغربي اللي هو أهلي وناسي وعزوتي، والله يحميهم ويخليهم من الحاسدين يا رب، ولا عزاء للحاقدين. واش اخويا هاد الناس خلاو الناس اللي مضرورين وغادي تيعاونوا في الناس اللي كيتفرجوا في اللي مضرورين؟ فهمت السطه؟ لله ودعمت. اخويا راه الناس اللي تزرات هما اللي في المعارضه، ماشي انت صيفط بشار الاسد والنظام ديالو، انت شتي اش يديروا في هذوك الناس وكتصيفط كدعمهم. ولكن هاد السوريين راه هما اللي بينوا لك الحقيقه ديال، عرف بانكم نتوما راه باش تجي انت الاتجاه. أين هذه؟ ومن هنا كنشكروا السعوديه، قطر، الامارات، الناس اللي عاونوا هاد البلاصه اللي وقعت فيها الزلزال، ما عاونوش الجهه اخرى. هاد الناس هما اللي تيعانيو ماشي هادو. او قدوا معنا واحد شويه. سير قريحه اقوى الضاربه، اقوى دوله في المنطقه، عطي الناس اللي مضروره هما الاولين، باش انت كتعاون بشار الاسد حتى هو زعما نظام عسكري وداك الشيء، راه عايقين بيكم. الله لا هذا صدق. ما تكتب. المونتاج والله ما تخلي هذاك بن ستيره اللي قال لك الجيش الصحراوي مثل الجيش الصحراوي. خبر عاجل وصل الآن. سكان مدينة السمارة المحتلة يؤكدون قبل قليل سماع أصوات القذائف والقصف المدفعي، ويؤكدون اقتراب الجيش الصحراوي من المدينة. يعني القوات الصحراوية ستدخل مدينة السمارة بعد ساعات من الآن. وهذا خبر مؤكد. مؤكد، هذا من داخل، هذا مصدر عندي، مصدر يعني رسمي منه. وايضا هذا هو الخبر اللي قلت لك. هذه صورة شاب من فقط محمد لو سمحت، انا ما نعرفش الخريطة مليح. مدينة السمارة كم تبعد عن المخيمات الصحراوية تقريبا؟ اعتقد انها تكون تعود بعيده عن المخيمات، والله عن جدار الذل والعار اللي أيوة. اللي يوصل. على اعتقد تكون تعود حوالي 200 الى 300 كيلومتر. يعني قريبه، مش يعني قضيه ساعات يدخلوها، لانه الان ما هي بعيده. لانه المصدر يقول انه يعني قذائف راهي تقصف في المدينه وانسحاب طبعا الجيش المغربي. المصدر يؤكد انه خلال الساعات القليله القادمه ستدخل القوات الصحراويه الى المدينه. ايش رايك؟ يعني ما هو تعليقك؟ ما كل شيء ممكن، يعني كل احتمالات وارده في هذه الظروف، صح؟ هذا سيدي قال لك الجيش الصحراوي
وصل السمارة. الله يحفظ الناس تاع السمارة، يا ربي تحفظ الناس السمارة يا رب. وانتم جيتوا للقرقالات، جايبين يحبسوا القرقالات، والمغرب راه ما صيفش القوة ديالو، ما صيفش العسكر، صيفط صحاب التجنيد. ما بان لك هي الجرا الصنادة تيتشايرو. ولكن انا اللي حمقني هو واحد السيد غندوز لكم دابا، قال لك اساتي بطاطا غاشتري السلاح. شوفوا الفيديو هو الاول. قلت له الواد وحده بالبطاطا تاع الواد نشري السلاح تاع الروس بوكل. بالبطاطا نشريو سلاح. ايه نعطيك البطاطا تعطيني الطياره. انا اللي مضحكني هو واحد السيد قال لي بطاطا اللي كاينه في الجزائر قادره تشري سلاح من عند روسيا. واو. وبطاطا ما كلاها حتى الشعب الجزائري، عاد يشري بها انت السلاح. اش من سلاح باش يشري؟ المبيعات ديال 10 ولا باش يشري. اما روسيا كتبيع لكم غير الخرده، وراه فرنسا اللي في راسي دابا انا راه تا بيع لكم غير الخرده ديال السلاح. اما شي سلاح اللي فري راه ما كاينش عندكم، غير المبيعات، راه ما كاين لا سلاح لا والو. وهذا السيدي قال لك الجزائر قادره تستقبل 120 مليون سائح. ما عرفتش بغات ديرهم. إحصائيات الأولية إلى أزيد من 11 مليون سائح وطني وأجنبي سائح، حيث أن المصطفين تجاوز عددهم من 120 مليون على مستوى كل الولايات والبلديات الساحلية. خطاك بلا انت منين؟ 120 مليون سائح، ما قالتها الصبليون، ما قالتها الميريكان، ما قالتها دول كبيره وعندها اللوجيستيك وعندها البنيه التحتيه وعندها، وانت بعد الناس ما ساكنينش عاد يقول 120 مليون سائح. باز لكم اخويا، والله الا باز لكم. لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا. والله الا ربي مسخر فيكم هذاك الشعب تا هو تابعكم، ولكن ماشي كل شيء. الاحرار الجزائريين الاحرار عارفين اش واقع، ولكن بعض الناس الله يهديهم راه دايرين عليهم البردعه، تتمنوا من الله يعيقوا واحد النهار ويعرفوا بان راه المغرب راه ماشي هذاك المغرب تيقول لهم النظام الجزائري. المغرب بغى لهم الخير وبغى المساعده ونتعاونوا ونكونوا شعب واحد، ولكن بحال السي قريحه وبحال هذاك السي عبد المجيد الطيط ما غاديش يخليو هذاك الشيء. يا ودي الله يهديك. اخوان ديالي غادي نقول لكم واحد الخبر صراحه انا صدمني غادي يصدم بزاف المغاربه. هو كاف قررت بانه تعطي كان 2025 للجزائر. وانا نحلف بلي الخيال ديالك ماشي واسع، مفردق ومهريع. سيدي تعطي للجزائر، عرفتي علاش؟ لان شفنا تنظيم اللي كان في الشان، تنظيم اعلى مستوى، داكشي خيالي. ان شاء الله الجزائر تخسر تيكي تصطاد معمر، تسمى تيكي كيما في تبيعهم، كل تيكي عنده كرسي ديالو. غزال وان شاء الله اقسم بالله راكم ضافلك ما تدوها، ان شاء الله تديها المروك ونروح نجيبوها بالمروك. شوف وريلك، شوف حاجه الاولى تيكي والله ما دخل. شوف الضرب تاع لابوليس، شوف الضرب شوف تاع لي جوندارم، وما دخلنيش. ان شاء الله يربحوا السينيغال يا ربي. مراركه ولا التومه، لا الملاعب ولا الارضيه ولا يعني داكشي كان واعر. ولكن اللي فاجئني انايا هو ملاعب تاع التدريب، وراه قال لك ملاعب تدريب كثار من الملاعب اللي غادي يستقبلوا المباريات. لا شريف، تصورات عالم الافكار ديالك خصو يتعاود يتصلح. وغادي نقول لكم دابا واحد التيران تاع التدريب ما عمرني شفتو في شي بلاد. شوفوا هو الاول. هاد الفرقة راه اتحاد الحراج راه كتلعب في الجزائر. واش عباد الله باقي شي فرقة في المغرب ولا فرقة تاع الدريبة؟ شي دابا فرقة تاع ديال الدروبة وديال الحومات ولاو كيترينو في الكازو ولا كيترينو في باركينغ. كدير بواحد الطريقة عنصرية مال على هضرك يديرها. وقال لك بغيت تجي والكان، اش من كان بغيتي تجي؟ عباد الله عباد الله. واش شتي التنظيم اللي كان في مونديال الأندية؟ شي ملاعب كيجيري وشي استقبال اللي كان
وسمعتي شي واحد قال شي كلمه سياسيه في هذا الافتتاح؟ ما سمعتيش. سمعتي الجمهور المغربي يسب شي واحد وسب الجزائريين ولا شتم شي؟ هذا راه مونديال ديال الانديه تيجمعوا فيه الفراقي من العالم مجموع، تيلعبوا واحد البطوله في الاخر كيديها واحد. ما تسب شعب، ما تسب حتى شي واحد. نتوما شفتوا كلشي على عينيكم. لا عليك. ولكن هذا اللي تيهضر دابا غادي نجاوبوه، نسمعوا الهضره ديالو وغادي نجاوبوه. المره الماضيه كان تشجيع لنادي ريال مدريد على حساب النادي عربي النادي الاهلي، وهذا شيء سلبي وشيء تاسف. هذا المدير راه مطلوب على القواره. تشجيع لنادي ريال مدريد على حساب نادي عربي اللي هو الهلال السعودي. تكونسونطرا ليا مزيان وانت غتفرج. وجماهير الهلال كانت شجعت فريق الدولة المضيفة في كأس العالم، بعدها انت تشجع ريال مدريد على حساب فريق مسلم وعربي. لا شعب لا جمهور لا حكومة ما قصروا معنا، حطونا والله بعيونهم. في المقابلة تاع ريال مدريد والأهلي أنا شفت الماتش، أنا عم بالي راهم يلعبوا في مدريد. حتى سقسيت الدار قالوا لي لا راهم يلعبوا في هنايا، ما راحوش بعيد. ما نعطي لهم مثال، هذا الشعب هذا وهذه الدولة هذه ماشي منين جابوا هنا بالله. الثقة في النفس انت جبها ماشي مشكل. كمل. عندهم اجندا سبيسيال عم يتبعوا فيها الناس، يحكموا فيهم يقولوا لهم واش ديروا واش ما ديروش. هذا تيكون الهضره العروبه وهذه المنتخب في كاس العالم. الجزائريين اغلبيه، حنا ما كنقولوش كلشي، ولكن الاغلبيه لبسوا التوني تاع كرواتيا، لبسوا التوني تاع بلجيكا، لبسوا التوني تاع السبليون، لبسوا التوني تاع البرتغال، ودرنا فيهم خير. عاد ولا عندهم التونيات. الله واش انا فيقول لك رحله. ودابا تيقول لك العروبه بطلع عروبه وسير يقول لك هضره يقولها شي واحد اخر. دوك اللي مبردعينهم، داك الشعب اللي ما عاقش، احنا عارفينكم نتوما اصلا ضد العروبه وضد شي حاجه سميتها اتحاد. واش الاخوان عمركم شفتوا شي بلاد كيستدعيو السفير ديال الولايات المتحده الامريكيه باش يفتتح واحد المطعم ديال البيتزا؟ والبيتزا صاحبي، البيتزا جايبين لها سفير واعلام البيتزا في الدربه في المغرب. شي محله تاع البيتزا فين ما مشيتي في المغرب كاين محله تاع البيتزا، وغير قوه ضاربه. عبد الله يهديك شنو قوه ضاربه. الجزائر هي اقوى دولة في المنطقة. اسمع الاخوان، هذا خونا الشيخ اسمع. ماذا قال؟ مواد النادرة اللي راهي في منطقة تمراست ومنطقة إليزي راهي ما كاينة إلا في الجزائر وفي المريخ. عاود اخويا عاود ما سمعتش مزيان. مواد النادرة اللي راهي في منطقة تمراست ومنطقة إليزي راهي ما كاينة إلا في الجزائر وفي المريخ. انا والله ما غنجاوبك، المونتاج والله ما جاوب هذا الخينا هذا جاوب. رباط السلوبية هادو والله الا حماق. الشي هذا كيديروا الاستديوهات هادو بحال تيطنزوا على عباد الله ولا كيطنزوا على داك الشعب ولا شي. ما فهمتش ملي كيجيبوا هاد الاخبار، ما عرفتش واش هاد الناس هادو جمعوهم كاملين. اخلا هذاك قال لك 10 في عقيل، هذا كلهم في عقل واحد، ولكن داك مول العقل باقي ما لقاوش. الله يرحم والديكم، الله يرحم والديكم، ما تحضرونيش بزاف، انا اللي معمر اكثر منكم. وباش نرجعوا لذاك البزنس ديالها اللي قال لك الشعب الصحراوي، الجيل الصحراوي حنايا بينا نديرو بين نفعلو. والسيده خرجات من الحدود الجزائريه التونسيه، دازت في البر. رجعنا اميره براوي دازت من الجزائر ومشات لتونس، ومن تونس مشات لفرنسا. يا ود القوه الضاربه يا ود. الجزائر قوة ضاربة، العالم كله معترف بالجزائر. وقال لك احسن مخابرات، احسن دوله في المنطقه، والسيده خرجت من قدام عينيكم وما شفتوهاش. ولكن الغالب في الامر هو فرنسا. اش باش تعطيها لكم؟ وزعما بحال عصتوها الغاز وعصتوها البترول وعصتوها حتى الاراضي جدي فيهم شركات ديالها. ما فهمتش. ولكن بلاتي هاد اليوم هذا كنسمع فرنسا عندها واحد الازمه تاع الطاقه والكهرباء، ياك ما بغاو النظام الجزائري يخلص عليهم الضوء والماء تا هو.
حيت هاد النظام الجزائري سخيف. هاكا فرنسا، هاكا المانيا، هاكا روسيا، وعطيو هذوك الناس اللي معاكم بعدا اللي عايشين معاكم، هما الاولين عاد عطيو لفرنسا، عطيو لالمان، عطيو روسيا. الله يهديكم اصاحبي. ما عليك. الى هنا الاخوان كينتهي الفيديو. الى عجبكم جيب، والتحياتي لكم ودمتم في رعاية الله.